السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم وصفه ضد الزكام ووقايه منه وفي نفس الوقت زوينه بزاف، ما كتخطانيش الصراحه. احسن من دواء الصيدليه، والله طبيعيه وزوينه ووقايه. هنا عندي الشريحه، خديت شريحه، هنا عندي شريحه بلديه. ما توفرتش لكم تاخذوا الشريحه العاديه، غير انا كنفضل هذه حيت مجففه طبيعيا بلا شي مواد حافظه. مع غتلقاوها كارمة شوية، إلا بغيتوها غتلقاوها كارمة شوية، رقدتها في الماء رطابت شوية، حليت الشريحة، ربما تكون شي سوسة ولا شي حاجة. كنحل الشريحة كنقيها مزيان إلا كانت فيها شي حاجة. غتقطعوها طريفات كطريفات عشوائيين، بغيتو تقطعوها صغر من هكذا قطعوا، لكم الاختيار. هنا فصوص ديال الثوم على حسب القياس اللي بغيتو. هنا عندي 3 الفصوص ديال الثوم، بغيتو تقطعوهم دويورات هكا شرائح صغار. أنا كنفضّل نحكها، قد ما حكيتها غطلق مزيان لينا في زيت العود. وراك بطبيعة الحال بلا ما نقول لكم الفوائد ديال الشريحة ولا ديال التومة. وعندي زيت العود، غندير زيت العود، وبطبيعة الحال الله سبحانه وتعالى راه ذكرهم في القرآن، التين والزيتون. يعني هاد جوج مواد إلا كانوا مع بعضياتهم راه ما شاء الله. الدوا زوين والله. هنا كبيت كلشي في كاسرونة، غنكب عليهم زيت العود، غنكثروا شوية زيت العود. غتقول لي أسماء زيت العود غلات، ولكن حتى حاجة ما كتغلى على صحة الإنسان، والله الدنيا كلها ما كتسوى والو قدام صحتنا. صحتنا راه هي راس مالنا. هاد الوصفة يمكن ليكم تاخدوها واخا ما يكونش فيكم البرد، وقاية من البرد. دابا وليدي الصغير كنحس بيه مثلا جاتو الكحبة ولا نيوفو تخنقوا ليه، كنعطيه معلقة ديال زيت العود، كيكون طلاق فيه كتكون طلقت فيه ديك الشريحة وديك الثومة. كنعطيه معلقة وزعما صدقوني كيصبح الحمد لله بخير، ما كيكحب ما والو. هذه هي ما كتخطانيش الصراحة، وهذه هي سببي أنا في كورونا. الصراحة فاتني الحال، خديتها لمدة 3 أيام. الصراحة ما تزاد عليا لا حال لا والو، ما تزادش عليا الحال، زعما ما زدتش مرضت كتر. الحمد لله. أنا مني متى وأنا كنت كنتمنى نحل القناة خصوصًا على قبل هاد الوصفة هادي، لحقاش رائعة بزاف. والأم أنا الأم ديالي هي اللي وراتها ليا وما كتخطانيش. فين ما كنعرف شي واحد ضارو البرد كنقول ليه على هاد الوصفة. والحمد لله اللي ولا عندي واحد المنبر كنهضر فيه باش نقدم النصائح وكاع داكشي اللي كنعرف، كاع داكشي اللي في الجعبة ديالي بغيت نقدمه لكم وتستافدوا معايا إن شاء الله. هنا خليتها هنا ما سخنتش بزاف، غتسخن غير واحد شوية، غير ديك الزيت العود غير كدفى باش تطلق فيها ديك الشريحة والثومة. وهنا باش تعرفوني ها هي القرعة، شتو باقي فيها البقايا ديال الشريحة وزيت العود، لحقاش ما كتخطانيش هاد القرعة. هي دابا سالات لي بقى فيها غير داك شوية. هادشي اللي صوبت معاكم دابا غادي نكبو فيه هاد القرعة وغتبقى عندي. وهي هاد الوصفة صايبوها على اتساع، ما تسناوش حتى شي حد عندكم في الدار يضربوا البرد. صايبوها على اتساع باش كتطلق فيها مزيان ديك الشريحة وديك الثومة. وصدقوني الا ما قدرتوش تاكلوا الثومة اولا زيت ولا الشريحة ما قدرتوش عليهم، ديك المعلقة ديال زيت العود كافية، مزيانة للرواح والصدر. ان شاء الله جربوها، ان شاء الله بحول الله غتفيدكم.